والله العظيم زعما بعض المرات الدنيا تقولوا الدنيا صغيره. تخيلوا انا جاية بالطوموبيل la clinique، دابا لقيتوني كنتغداو غادي ندخل la clinique، جاية بالطوموبيل والا شكون كنقشع؟ قولوا شكون كنقشع؟ واحد الحباسه. شكون ما كانش زعما الناس يكلاكسونو، كنت غادي ننزل نتفل عليها ونزيد. لقيتها معنقه واحد السوري، واحد الموسخ، واحد المبهدل. والله ما انا بعدا ما نمشيش معاه. معنقه واحد السوري وغادا به. كي عرفتوها القيده غيثه خرجت من الحبس وجات لتركيا. هاد تركيا لقيتوها سهله، اللي تخرج من الحبس غادي تجي. خافت لا تبقى في المغرب تولي خرجت راجعه، حيت يلاه خرجت ضربات الشهر وخرجت عاود، ودابا خرجت هي جات لتركيا. يا سيدي ربي، كي غنديروا معاها؟ شوفي، الا كنتي كتشوفي سناب ديالي ولا الانستغرام ديالي، ما تبقايش تعنقي السوريين في الزنقه، راه انت معروفه. انا راه غير ما عنديش الوقت، ما عندي بو الوقت كما قالوا لي، فما عندي بو الوقت. اما كنت غادي ننزل نتفل عليك ونزيد، ولكن دابا نتلاقاو، راكي في تركيا دابا. والله الا ربي كيفرجني فيكم واحد بواحد، واحد بواحد، كطيحوا بحال اوراق الخريف، اوراق الشجر في الخريف، يا الكلبات اللي مدودات، يا الكلابي المدودين، واحد بواحد كطيحوا قدامي وانا كنشوف على منظر هز سوري مقلق مقلق مقلق. وكان غير شي واحد classe، كان غير شي خليجي، شي قطري، شي سعودي، شي كويتي، نقولها ونسكت. سوري مقلق معنقاه من الفوق، الهردوزيه غادا كي شي كلبه، تفو. بانطوفه والسروال، هذاك السروال ديال البيجامات لاصقين ديال القطن. خليها السلعه، مطيحين الدل على بنات البلاد. وزعما انت الناس كيعرفوك وهادي وعيتي ما تخبعين. قبل جيتيني انا بحال هذيك السعايه ولا يا رب اللهم لا شماتة. المهم خبر عاجل، القايده غيتا راه كتطوطح في تركيا، راه كاينه في تركيا، ما كايناش في المغرب. تطوطح في تركيا في الشوارع ديال تقسيم والاستقلال وداكشي والفريديه. اي خبر جديد في ميكتون اي.